ايا وينكم حبوباتي؟ ان شاء الله نهاركم اسعد الايام. وينكم؟ اتوحشتكم كالعادة. بدينا في الصحيح، جيتكم كالعادة، الله يقطع عنا عادة يا ربي. فيديو جديد حاسيلو تحضيرات الرمضانية. لهنا خيتكم خرجتها او باش نبدا الفيديو، باش نبدا صلاة على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. سلاما كثيرا. حاسيلو لاني خرجت باش نبدا في التغييرات نتاعي نتاع كوجينه. حاسيلو هذيك الحانوت اللي شريت منها déjà قريبه، الحانوت هي في الرسيس معروفة، Déco Bâtiment. خديت هذاك باش نغلف بيه رخامه كيما حكيت لكم قبل، قلت لكم راني باش ناخذ papier نغلف بيه ال comptoir، وزاد باش نغلف الحيط ب papier blanc. لهنا حاسيلو راجلي presque ركبهم لي هو، الحقيقة انا ما تعبت فيهم، هو juste نحى ستيكاريت وركب. حاسيلو حبيت نهنيكم باش حل الفيديو، نقول لكم رمضانكم مبروك، كل عام وانتم حيين بخير ان شاء الله يا ربي، ديما في خير الخير، وان شاء الله يا ربي تصيموه ان شاء الله كيما نقولوا فهم الصيام ومن عدد ايام، ان شاء الله يا ربي تصيموه لا فاقدين ولا مفقودين. ان شاء الله يدخل علينا الشهر بالبركة وبالخير وبالرزق وبالفرحه، ربي ان شاء الله يفضل لنا كما نقول فيها صحيحاتنا، وان شاء الله يا ربي يعيننا على كل حاجة. اكيد كل امراة تونسية توا باقية تحضر حاسيلو من عوله، من ديكورات، من جو، من تغييرات في الدار، من مشتريات. déjà الفيديو هذا زاد فيه مشتريات نتاع كملت المشتريات نتاع الشهر الفضيل. حاسيلو déjà هذا sticker ال blanc كيف كيف بقيت نقص فيه لهنا نركب فيه. الحقيقة خذيت، ما خذيتش برشا، خذيت 4، اما خاطر presque ما الحقيقة prix نتاعهم غالي برشا، كعبه presque ب15 دينار. خذيت 4 كعبات بركة و presque عملوا لي comptoir الكل، وان شاء الله باش نزيد نكمل. قلت كل مرة ناخذ، ما ناخذ كل مرة ناخذ هكا 3 4 كعبات نركبهم لين يولي presque ما ناخذ الحيط كامل داير بالكوزينه. حاسيلو عملت تغييرات جديدة في ركن القهوة وبارتاجيت معاكم المشتريات نتاعي. لهنا déjà هكا بديت نركح في ركن القهوة متاعي معاكم، وزايدة فما مشتريات حبيت نبارتاجيهم معاكم، وزايدة جيتكم حاسيلو باش نوريكم ركن القهوة متاعي النهائي قبل الشهر الفضيل. زاد نهنيكم بالشهر الفضيل. هذا الفانوس الرمضاني متاعي déjà اللي بارتاجيته معاكم في المشتريات الفيديو اللي قبل اللي فات. صدقوني le coin محلاه جاي بدل carrément. زيد كي عملت papier blanc حسيتها ضويت. مازال الحقيقة باش نعمل كاريتوشي support noir هذاك ان شاء الله باش ننقبه زاده الايامات الجايين. حاسيلو مازال كيما قلت لكم support noir هذاك باش ننقبه زاده نكمله، خاطر الحقيقة تزربت شوية في الوقت وجاني كل شيء مع بعضه. ركحت juste le coin نتاع القهوة وبقات لي presque ال support هذاك، قلت مش مشكلة حتى في النهار نعمله. بالنسبة للفيديو هذا صورته في الليل خاطر تزربت. déjà فما فيديو باش ان شاء الله بعد الفيديو هذا باش يهبط لكم. حاسيلو سمعت بخيتي جات من فرنسا، حاسيلو قلت ما فيها بيس نمشي حاسيلو نطلع عليها. كيما تعرفوا لخيه حاسيلو قاعدة بعد بحذا لخيه مشتهيه. حاسيلو صدقوني على ليلة كما تعرفوا رمضان زرب، حبيت هكا نعمل طلة انا وصغاري بحذا خواتي نبيت حتى الليلة. déjà الفيديو الجاي باش نبارتاجي معاكم السفرة متاعي ودار بابا والجو، زادا فما تفرهيده وتعريض للربيع محلاها. حاسيلو هذوما déjà ال coin متاعي لهنا متاع les épices ومتاع هذوكم تابعين، هذوما مشتريات خذيت. هذا طبق رمضان كريم في ال doré، هذوما مشتريات نهائيين déjà اللي قلت لكم عليهم. هذوما حاسيلو ينجم معني خير يجي فيه حلو، يجي فيه ديت، تجي فيه اي حاجة كيما الطبق. هذوكم الطبقات اللي طالعين توا transparents، هذيك باش نعمل فيها l'éponge نتاع الحاسيلو نتاع غسل الماعون. اكيد مازلنا مواصلة في التحضيرات، باش يجيكم الديكور الرمضاني تاع الساله، وزاد باش نبارتاجي معاكم مطبخي، حاسيلو في معني المطبخ في حلته جديدة. هذاك زاد طبق بلاستيك glace شريت محمد، و déjà عندي رمضان كريم déjà في ال doré، حبيت نعملها مع بعضهم في ديكور متاع. معناها نتاع الصاله. وزيد هذوكم الحسيل الضوء النجمة والهلال شريتهم زاده، جا 27 دينار وبال livraison 34. لهنا باش ركبهم في الضوء، شفتوا محلاهم هذوكم باش نعمل بيهم ديكور في الصاله نتاعي. ولهنا باش نمر بيكم الحاسيلو معناها ال comptoir نتاعي والا الركن القهوة في الحلة الجديدة. ان شاء الله الفيديو نتاعي نال اعجابكم، ما تنسونيش في ال j'aime وفي التعليقات وفي المشاهدة ان شاء الله، وزيد الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. اذا كان عجبك زاد الفيديو، عجبك محتوى القناة عفوا. حسيتها هكا ال papier blanc الحقيقة، ولا هذيك ال papier marron اعطاه هكا رونق ومعني خير زيني ال coin تاع القهوة. واكيد تحلى القهوة في سيدي رمضان برشا خاصة عشقان الفطور. مرحبا بضيوف جدد، نقول لكم نورتوني وشرفتوني وانستوني، زاده ربي يبارك في خياتي في كل j'aime وفي كل تعليق وفي كل مشاهده. ننتظر منكم الدعم خاصة في المشاهدة وفي الجيمات وفي التعليقات، وخاصة ال j'aime راهي تطلع لي الفيديو يولي يظهر اكثر. ان شاء الله الفيديو نتاعي ينال اعجابكم ونال استحسانكم. دمتم تاج فوق راسي، دمتم نوروني بوجودكم. نقول لكم كل عام وانتم حيين بخير، الى اللقاء في فيديو جديد. نحبكم برشا.